هلاو، صار هواي مصورين فيديو، فنزلت لكم شنو تردون نسولف بالفيديو الجاي، فوايد اجوبه جتني. صراحة اكثر واحد لفت انتباهي، بس لحظه، هو انه انا شلون اصور manual وانا ما عندي مستلزمات او معدات. حقيقة انه انت لا تفكر تصور فد شيء غير ال manual اصلا، انسى انه اكو فد شيء اسمه auto. ال manual هو انه انت شلون تتحكم بالاضاءة الداخلية لكاميرتك، سواء انت عندك فلاش، سواء ما عندك، سواء تصور بالليل، الصبح، لازم تتعلم شلون تتعامل ويا الضوء، الضوء العادي، الضوء الاصفر، الضوء الابيض، الضوء الالوان، وشلون تستخدم كل واحد منهم بطريقة تخدم النتيجة اللي انت تريدها. بالنهاية صوره المنتج مو مثل الصورة الدرامية، والصورة الدرامية مو مثل الصورة الرياضية والى اخره. فانت افهم الايزو، فتحه العدسة وال shutter، راح تعرف تصور كل اللي يعجبك. في الله.